السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في cuisine المسيح فاطمة. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم crêpe salée كيجي رائع وكيجي زوين بزاف. يعني غنشارك معكم، يعني عندي جوج خلطات، الاولى والثانية. يعني خلطت الخليط الاول والخليط الثاني، تبارك الله شحال عطاني، يعني كيحط تبارك الله مزيان. وانتم كي كتشوفوا زوقته بالفرماج ورشيت عليه شوية المعدنوس. المهم هذا هو ال crêpe salée ديالي، كيجي رائع وتيجي زوين بزاف. وديك الحشوه يعني لذيذة لذيذة بزاف، اللي جربتوها يعني تكون معتمدة عندكم، يعني وكينفعنا هكا في الفطور، كيجي هكا نزوقوا به بلاطويات مالحين. نخليكم مع المقادير. عندي جوج بيضات، انا عندي الخليط فيه 4 ديال البيضات، ولكن غنخلط جوج. نعطيكم قياس ديال جوج بيضات. القياس جوج بيضات كاينين هنا. بعد نولي نخلط الخلطة الثانية، لان على حسب ما بغيتش ندير الخلطة كلها، على حسب مونينيكس ما غاديش تهز لي هاد الكمية كاملة. عندي هنا جوج بيضات، كنضيف جوج مثلثات ديال الفرماج، جوج بيضات وجوج فرماجات. يمكن لكم لما بغيتو تعوضوا الفرماج بشي حكه الفرماج هكايا، فرماج احمر، الا كنت هذا مزيان. عندي هنا واحد شوية ديال الثومه بودره، عندي رشيشه ديال البزار لان الكريب عندي مالح، عندي حنا شوية ديال الملحة، عندي هنا معلقه ديال الزبدة، جوج معالق الاولى الثانية، هنا جوج كيسان، دابا كنضيفوا الكاس ديال الدقيق وكنخلطوا بواحد المعلقة، ما نضيفوش كله في دقه واحدة. ثاني وكنخلطوا. الخليط ديالنا وجد. عاوتاني نخلط الخلطة الثانية، لان هذا الكريب عندي فيه جوج بيضات كذلك، عندي هنايا جوج فرماجات مثلثين، كل عجنه فيها جوج فرماجات و ديال الزبدة، جوج كيسان ديال الحليب، كل خلطه فيها جوج كيسان ديال الحليب، الملحة، شوية ديال الثومه بودره، شوية ديال البزار، جوج معالق ديال الزيت. فيها الخليط الاول، هاد الثاني يعني هو غنخليه واحد نص ساعة يرتاح، ديك الساعة زاد ندوز نطيب. معلقه ديال الزيت، معلقه ديال الزبدة وشوية ديال الزيت. غنضيف هنايا بصيله مقطعه كنشحروها وكنتبلو بالمليحه والبزار. المليحه وشوية ديال البزار، كنتبلو بالمليحه والبزار. كنخليو هاد البصلات تنزل. عندي هنا كاشير، عندي هنا شوية سكينجبير والثومه بودر، وهنا عندي فخوماج، عندي موتزاريلا والفرماج احمر. عندي هنايا نص كيلو ديال la dinde، هنا الثومه بودره، وعندي هنايا سكينجبير. صافي كنبقاو كنخلطو حتى كتشحر لنا هاد la farce مزيان، نخليوها على جنب وندوزو نطيبو. خليته ارتاح واحد نص ساعة د المكانة. صافي كنديرو المقله ما تكونش كتلصق. صافي كنبقاو نخلطو هكا وكنخليو الكريب ديالنا يطيب. صافي كنديرو في واحد المنديل هكايا وكنغطيوه، كنخليوه عاد كنضيفو واحد اخر. كندير. وكريمه. دابا غنزيد النص ديال الفرماج والاخر غادي نخليه. صافي كنخلط هكايا. كندير داك الدجاج ديال هذاك la dinde مع الفرماج معلك هذا، وكندير شوية ديال الكاشير محكوك، كندير شوية ديال الفرماج، صافي. وكنسد الجوانب هكا. كندير هكا على شكل مربع. صافي كنستمروا هكا. صافي ملي كنبغيو نبغيو ناكلوهم نقدموهم ناكلوهم كنديروهم في المقله ولا في هذاك. هذا هو الكريب ديالي كما جا، كيجي مالح، كيجي رائع، وكيجي واحد المذاق فيه مع فيه الفرماج وداكشي كيجي زوين بزاف. يعني نتمنى يعجبكم واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي. مع السلامة.